السلام عليكم، الله يعطيكم العافية جميعا. معكم الدكتور مصطفى الأرملي، طبيب مقيم بالأمراض الباطنة. اليوم في محاضرة بسيطة إن شاء الله عن مقاربة وتقييم السعال تحت الحاد والسعال المزمن عند البالغين. رح نبدأ بمقدمة. السعال أحد الأعراض المسؤولة عن حوالي 30 مليون زيارة سنوية للطبيب في الولايات المتحدة الأمريكية. السعال هو أكثر الأعراض شيوعاً التي تدفع المرضى الخارجين للبحث عن الرعاية. يشكل تقييم وتدبير السعال المستمر حوالي 40% من المرضى الخارجين في العيادات الصدرية. بنحسن نحن نصنف السعال ضمن فئات، وذلك على أساس مدة السعال، حيث يمكن أن نضع التشخيص وفقا لذلك. السعال الحاد اللي بيستمر عنا أقل من 3 أسابيع، وهو طبعا أكثر شيوعا، وسببه عادة إنتانات الجهاز التنفسي وخاصة الفيروسية. وطبعا لازم ناخذ بعين الاعتبار الأسباب الأخرى للسعال الحاد اللي تشمل ذات الرئة، الصم الرئوية، أو تفاقم المرض المزمن مثل تفاقم السي او بي دي. السعال تحت الحاد هو السعال اللي بيستمر من 3 أسابيع حتى 8 أسابيع، أما السعال المزمن بيستمر أكثر من 8 أسابيع. بعض الدراسات لقوا انه الاناث هن بيعانوا من السعال المزمن اكثر من الرجال. شو هو منعكس السعال؟ منعكس السعال بيحدث كل سعال عندنا من خلال تحفيز منعكس معقد، يبدأ من خلال تحفيز من مستقبلات السعال الموجودة في الظهيرة التنفسية، إضافة لأماكن أخرى مثل التامور من المريء، الحجاب الحاجز، المعدة. طبعا نحن عندنا نوعين من مستقبلات السعال: مستقبلات كيميائيه ومستقبلات ميكانيكيه. المستقبلات الكيميائيه حساسه للحمض، البرد، الحراره، المركبات الشبيهه بالكاباساسين وغيرها. طبعا تسبب مهيجات كيميائيه السعال عن طريق تنشيط قنوات ايونيه. المستقبلات الميكانيكيه تتحفز باللمس والتغيير. تستجيب المستقبلات الحنجريه والقصبيه لكل من الميكانيكيه والكيميائيه. تنتقل الإشارة الناجمة عن مستقبلات السعال عبر العصب المبهم إلى مركز السعال، الذي يكون تحت تأثير القشرة الدماغية العليا بعض الشيء. وهذا اللي يفسر الاختلاف في حساسية منعكس السعال المرتبطة بالجنس، حيث أن النساء أكثر عرضة للإصابة بالسعال المزمن من الرجال. هون في عندنا شكل بيوضح لنا مواقع مستقبلات السعال، مثل ما حكينا هي بالطرق التنفسية إضافة للرغامة، بالقناة الأذنية، غشاء الطبل، الجنب، التامور، المريء، المعدة. تنتقل عن طريق العصب، هو العصب المبهم، إلى مركز السعال بالبصلة اللي خاضع تأثير مركز القشرة الدماغية العليا، اللي بيجي باتجاه بينتقل عبر العصب المحرك الشوكي، العضلات الزفيرية، العصب الحجابي للحجاب الحاجز، عصب مبهم للحنجرة والقصبات. هذا طريق انتقال منعكس السعال. مسببات السعال: أسباب السعال المزمن، أكثر 3 أسباب شيوعا هي الربو، متلازمة التنقيط الأنفي الخلفي، والقلص المعدي المرئي. بس مع هيك لازم دائما نفكر بأسباب أخرى للسعال المستمر. فيمكن يكون السعال تحت الحاد ناجما عن الإصابة بالإنتان الحاد مثل ذات الرئة مثلا. يمكن أن يزول السعال تحت الحاد دون علاج مثل ما بينت بعض الدراسات. يمكن أن يكون السعال ناجم عن اختلاطات العلاج الدوائي، وخصوصا مثبطات الانزيم محول الانجيوتنسين. ايضا الاسباب الاقل شيوعا للسعال المزمن تتضمن العديد من الاضطرابات في الطرق الهوائيه، مثل توسع القصبات، الاورام، التهاب القصبات المزمن هو احد مركبتي السي او بي دي، اجسام الغريبه هاي بنشوفها اكثر شيء عند الاطفال، امراض رئويه، مثل التهاب الرئه الخلالي وخراجات الرئه. قدروا يحددوا حوالي تقريبا 75 ل 90% من المرضى سبب، يعني سبب السعال 75 ل 90% من المرضى. بقي النسبة البقية سموها السعال مزمن مجهول السبب، وممكن يكون نفسي المنشأ. عندنا الأسباب الأقل شيوعا للسعال المزمن مذكورة ضمن الجدول التالي: توسع القصبات، مثبطات الإنزيم، محول الإنجيوتنسين، التهاب القصبات الإيوزيني الغير الربوي، السرطان القصبي، أمراض الرئة الخلالية، كتلة أو جسم غريب بالقصبات، الربو المهني، بوليبات الأنف، اضطرابات القناة الأذنية، الحنجرة، الرغامة، الحجاب الحاجز، الجنب، التامور المرئي، وأخيرا نفسي المنشأ. هلا رح نحكي بكل سبب من الأسباب بشكل مبسط كمان. اولا متلازمه السعال المتعلقه بالطرق الهوائيه العلويه او متلازمه التنقيط الانفي الخلفي، هو سبب شائع للسعال تحت الحاد والمزمن.
الأسباب الكامنة وراء متلازمة التنقيط الأنفي الخلفي تكمن هي كل من الحساسية، التهاب الأنف الحركي، التهاب البلعوم الأنفي الحاد، والتهاب الجيوب الأنفية. طبعا بينجم عندنا مفرزات بتنزل للطريق الهوائي العلوي ويؤدي إلى حدوث منعكس سعال في الغشاء المخاطي الحنجري. تشمل أعراض متلازمة التنقيط الأنفي الخلفي السيران الأنفي، الإحساس بوجود السائل في الحنجرة، وكذلك محاولة تنظيف الدائم للحلق. يمكن أن تكون أيضا هذه المتلازمة صامتة، لذلك لابد من وضعها ضمن التشخيص التفريقي وعدم إهمالها. الدلائل أنا شلون بدي أعرفها؟ الدلائل الموجودة أثناء الفحص السريري، إذا عملنا تنظير حنجرة بنشوف منظر الحجارة المرصوفة في المخاطية البلعومية. كنا عم نقول انه الدلائل الموجوده اثناء الفحص السريري بنشوف رؤيه منظر الحجاره المرصوفه في المخاطيه البلعوميه، وبنشوف مفرزات بالبلعوم الانفي. دائما يجب ان ناخذ بعين الاعتبار اعراض وعلامات متلازمه التنقيط الانفي الخلفي غير النوعيه، وفي النهايه الاستجابه للعلاج هو الذي يؤكد التشخيص. الدراسة الشعاعية دائما غير حاسمة من متلازمة التنقيط الأنفي الخلفي، لذلك عند عدم وجود سبب واضح للسعال في إمكانية أن نقوم بإجراء علاج تجريبي لمتلازمة التنقيط الأنفي الخلفي قبل البدء بإجراء إجراءات تشخيصية مكثفة. هون صورة بتوضح لنا السوائل الموجودة أو المفرزات الموجودة وشلون عم تنزل عم تسبب لنا منعكاس السعال. ثاني سبب مهم هو الربو، هو السبب الرئيسي الثاني للسعال، المستمر طبعا عند البالغين، لكن هو يعتبر أشيع عند الأطفال. عادة بيكون السعال ناجم عن الربو مترافق مع الوزيز، مترافق مع ضيق التنفس. يمكن يكون السعال أحيانا هو المظهر الوحيد للربو، وبتطور فيما بعد الوزيز وضيق التنفس. يتم تشخيص الربو عند وجود قصة عائلية شخصية أو قصة شخصية للتآتب. قد يكون السعال قد يكون السعال مرتبط بالربو موسمي. يمكن أن يتلو العلاج أيضا بحاصرات بيتا، وخاصة لا انتقائية مثل البروبرانولول. طبعا بيكون انسداد الطرق الهوائية بالربو عكوس. يمكن بالنسبة للمرضى أن تكون وظائف تنفسية طبيعية، لذلك أحيانا نضطر نعمل إجراء تحريض القصبي بالميثاكولين. طبعا ممكن يكون عندنا نسبة 22% إيجابية كاذبة باختبار العكوسية، ولذلك أفضل طريقة للتأكد من أن الربو هو سبب السعال هو العلاج التجريبي لمدة أسبوعين أو 4 أسابيع بالسترويدات الإنشاقية. كمان لازم ناخذ بعين الاعتبار التهاب القصبات الأيوزيني عند المرضى المصابين بالتهاب القصبات وفرط الأيوزينات بالبلغم. هاي صورة بس بتوضح لنا محرضات الربو، المواد الكيميائية، التمارين الرياضية، الانفعالات العاطفية الشديدة كالبكاء الشديد أو الضحك الشديد، الزكام، طبعا الإنفلونزا هي الأهم، الدخان، الروائح، البخور، العطور، التيارات الهوائية الباردة أو التعرض لرطوبة عالية. السبب الثالث من حيث الشيوع هو الجرد القلس المعدي المريئي، مسؤول عن حوالي 30 ل 40% من المرضى. كثير من المرضى يشكون اعراض قلس المعدي المريئي اللي هي الحرقه، طعن حامض في الفم، مع ذلك نجد ان هذه الاعراض ايضا غائبه في 40% من المرضى. يوجد العديد من العوامل اللي بتكون مسؤوله عن السعال المرتبط بالقلس المعدي المريئي. واحد، تحفيز المستقبلات السعال الموجوده في الطريق الهوائي العلوي مثل الحنجره. ثانيا، تحفيز السعال الناجم عن ارتداد الحمض لاعلى المريء. واخيرا السعال الناجم عن تخريش مخاطيه المريء البعيده. وجد ان عسر حركه المريء مع او بدون وجود دليل على ارتجاع القلس المعدي المريئي سبب شائع للسعال ايضا مزمن. يمكن ايضا ان يساهم في القلس المريئي في ظهور اعراض الربو. هي صوره بس هيك بسيطه بتوضح لنا انه هو قلس من المعده للمريء، محتويات المعده للمريء. المنعكس الحنجري البلعومي هو مشابه للجيرد، هو عبارة عن عودة محتويات المعدة من حمض وأنزيمات مثل البيبسين للبلعوم الحنجري، ويؤدي ذلك إلى أعراض نموذجية تشمل بحة الصوت، عسرة البلع، السعال المزمن. ولكن عندنا معظم المرضى بيكونوا غير مدركين لهالحالة هاي. قد يكون السبب مشكلة في المعصرة المريئية العلوية، بالمقابل القلس المعدي المريئي بتكون مشكلة بالمعصرة المريئية السفلية. يمكن أن يساعد الفحص المباشر بواسطة منظار الحنجرة في تشخيص السعال الناجم عن الارتجاع، حيث يشاهد وزمة مع احمرار حمامي في البلعوم والحنجرة. في هذه الحالة يجب علاج الارتجاع ومراقبة تطور السعال. يمكن أن تزيد نسبة حدوث السعال المزمن في المرضى الذين يعانون من انقطاع التنفس أثناء النوم.
والتي قد تكون مرتبطة أيضا بالقلص المعدي المريئي. العلاج بالضغط الإيجابي المستمر حسن بشكل كبير من السعال لدى مرضى انقطاع التنفس أثناء النوم. طبعا السبب الخامس هو عدوى الجهاز التنفسي. يترافق السعال مع عدوى الجهاز التنفسي سواء كانت فيروسية أو جرثومية أو لأسباب أخرى. يمكن يستمر السعال أكثر من 8 أسابيع بعد الإصابة الحادة، مثل وخاصة الإصابة بالميكوبلازما والكلاميديا. تشمل الآليات المسؤولة عن السعال في هذه الحالة المفرزات الناجمة عن التنقيط الأنفي الخلفي، تحفز مستقبلات السعال، ويكون العلاج مضادات الهستامين ومضادات الاحتقان فعالا. زيادة حساسية الأعصاب في الطرق الهوائية، وتفسير ذلك هو التنخر الحاصل نتيجة الإمتان. السبب السادس هو مثبطات الإنزيم المحول للإنجيوتنسين. السعال غير المنتج هو أحد مضاعفات المعروفة للعلاج مع مثبطات الإنزيم بنسبة 15%، على الرغم من أن مسبب للسعال غير معروف الدقة، ولكن يفترض أنه يحدث بسبب تراكم البراديكينين. لوحظ أن السعال لا يحدث عند المرضى المعالجين بمضادات مستقبلات الإنجيوتنسين. يتصف السعال الناجم عن استعمال مثبطات الإنزيم المحول للإنجيوتنسين بما يلي: أولاً، يبدأ عادة خلال الأسبوع الأول من بدء العلاج، ويمكن أن يتأخر حتى 6 أشهر. ثانياً، غالباً ما يترافق مع إحساس دغدغة أو حكة في الحلق، والتي تزول خلال اليوم الرابع أو خلال 4 أيام من إيقاف العلاج، ويمكن أن يستمر أيضاً إلى 3 أسابيع. 3، يتكرر مرة أخرى عند استعمال نفس المثبط الأنزيم أو مثبط آخر. رابعا، أكثر شيوعا عند النساء من الرجال. خامسا، نسبة حدوثه متساوية في المرضى المصابين بالربو مع غير الربويين. 6، لا يسبب انسداد في مجرى الهواء. في دراسة أجريت على وجد أن من بين كل 10 مرضى يعانون من السعال الناجم عن مثبطات أنزيم محول الإنجيوتنسين، طورت حالة واحدة للربو. العلاج هو إيقاف مثبطات الأنزيم محول الإنجيوتنسين وتبديل الدواء إلى مضاد الإنجيوتنسين 2. 7، التهاب القصبات المزمن. يعرف التهاب القصبات المزمن بوجود السعال المنتج لقشع الذي يكون قليل المقدار خلال فترة 3 شهور متتالية أو متقطعة على الأقل خلال 2 متتاليتين دون وجود سبب آخر واضح للسعال. تقريبا معظم المرضى مدخنون، عدا نسبة قليلة من المرضى المعرضين للغبار والأبخرة. عادة ما يكون البلغم من ناتج صافي ذو لون أبيض، وفي حال تلونه يقترح وجود إنتان حاد مرافق. عند المدخنين يجب تقييم أي تغيير في صفات السعال الذي يمكن أن يوحي بوجود ورم. السبب الثامن هو توسع القصبات. ينجم عن إصابة الطرق الهوائية الشديدة والمستمرة بالإنتان أو وجود أجسام غريبة أو أورام. الالتهاب يؤدي إلى تلف الطرق الهوائية فتصبح متوسعة وذات شكل كيسي. طبعا في أشكال ثانية غير الشكل الكيسي. يؤدي ذلك إلى عدم القدرة على التخلص من المخاط وتجمع المفرزات القصبية، والتي تؤدي لتفاقم التهاب الطرق الهوائية بشكل كبير. السعال هو العرض الرئيسي بتوسع القصبات، ولكن لوحظ أن 4% من المرضى يعانون من السعال المزمن لديهم توسع قصبي. يترافق السعال مع إنتاج كمية غزيرة من القشع. بعض المرضى الذين لديهم توسع قصبي يعانون من سعال جاف وليس منتج، هون بتكون متوضع التوسع بالفصوص العلوية. وعندما يصبح القشع ذا لون قيحي أو صديدي أثناء الإصابة بالإنتان الحاد. هون بس قشع صدئي أو صديدي. فحص الرئتين بالتوسع القصبي يمكن أن يكون طبيعي. في كثير من الأحيان نسمع الخراخر أو الوزيز. صورة الصدر قد تكون غير نوعية أو تظهر علامات مثل الكيسات الصغيرة المملوءة بالسوائل. طبعا يعتبر الطبق المحوري عالي الدقة هو الطريقة الأمثل لوضع التشخيص. عند وضع التشخيص يجب علينا أن نقوم بتحديد السبب الذي يكون غالبا ناجما عن التهاب الطرق الهوائية الشديد والمزمن. وعند تشخيص التوسع في الأعمار الصغيرة يجب أن نبحث عن الإصابة إما بالتليف الكيسي أو نقص الجلوبولين المناعي. السبب التاسع هو الأورام بشكل عام. سرطان الرئة أو الأورام يعتبر مسؤول عن السعال المزمن في أقل من 2% من الحالات. معظم حالات سرطان الرئة تتظاهر بالسعال لأن الأورام تشكل في الطرق الهوائية حيث توجد مستقبلات السعال. الفحص السريري قد يظهر وزيز موضع أو خفوت أصوات تنفسية موضع يشير لانسداد بالطرق الهوائية. سرطان الرئة اللمفاوي الخارج رئوي من الأورام الخبيثة التي تسبب السعال مترافقة مع ضيق التنفس. يجب أخذ سرطان القصبات بعين الاعتبار كأحد أسباب السعال، وبشكل خاص عند سعال حديث أو تغير صفات السعال عند المدخنين. سعال يستمر أكثر من شهر بعد الإقلاع عن التدخين. نفس دموي غير مترافق مع إنتان حاد. هون في صورة تنظير قصبي
مبين تبرع أحمر شديد توعية يشاهدوه في الخلايا سكما سيلز كارسينوما. السبب العاشر التهاب القصبات الأيوزيني غير الربوي، يعتبر أحد أسباب السعال المزمن غير المنتج، والذي يشخص مؤخرا بشكل متزايد، خصوصا في المرضى الذين لا يوجد لديهم عوامل الخطر المذكورة سابقا. يكون لدى هؤلاء المرضى ميل للتآتب وارتفاع الحميضات في البلغم والتهاب فعال في الطرق الهوائية. على الرغم من إجراء خزعة للغشاء المخاطي القصبي المطلوبة للتأكيد التشخيص بشكل نهائي، إلا أن عادة ما يتم تجريب العلاج دون خزعة، لأن معظم المرضى يستجيب بشكل جيد للسترويدات الإنشاقية. الحميضات موجودة في الغشاء المخاطي في كل من الربو والتهاب القصبات الأيوزيني، إلا أن ارتشاحها في الخلايا البدينة موجود فقط في الربو. عندنا أسباب نادرة تسبب سعال مزمن. عند كبار السن ضعف البلع قد يؤدي إلى استنشاق وحدوث سعال مزمن. الآفات اللي تضغط على مجرى الهواء العلوي اللي تشمل التشوهات الشريانية الوريدية أو الكتل الرغامية أو الكتل الدرقية. تلين الحنجرات بنشوفه عند الأطفال. مرض الانسداد الرئوي المزمن، رتوج القصبات، الاعتلالات العصبية الحسية للحنجرة، ضخامة اللوزتين، تهيج القناة السمعية الخارجية بالأجسام الغريبة أو سداد الصملاخية يسبب سعال مزمن عن طريق تحفيز الفرع الأذني للعصب مبهم، عصب أرنولد. لذلك يجب فحص الأذن في المرضى الذين يعانون من سعال مزمن غير مشخص. خوارج الانقباض البطينية قد تكون أحد الأسباب. متلازمة هولمز آدي، خلل وظيفي يصيب العصب مبهم. عوامل نفسية، متلازمة السعال اللا إرادي. في مضاعفات السعال خلال السعال الشديد قد تصل الضغوط داخل الصدر حتى 300 ملم في الزئبقي، وتصل سرعة الجريان أثناء الزفير إلى 500 ميل في الساعة. هذه الضغوط والسرعات مسؤولة عن الآثار المفيدة للسعال مثل إزالة المخاط، ولكن هناك العديد من الاختلاطات المزعجة التي تتضمن الإرهاق، الإغماء، الصداع، الدوار، الألم العضلي، بحة الصوت، التعرق، مفرط، سلس البول، القلق. من المضاعفات الخطيرة هي كسور الأضلاع التي تسبب ألم شديد، وغالبا تشمل الكسور عدة أضلاع، وخاصة عند النساء اللواتي يعانين من انخفاض الكثافة العظمية. ويمكن أن تحدث هذه الكسور عند المرضى الذين لديهم كثافة عظام طبيعية. هون مضاعفات السعال موجودة ضمن جداول ضمن الجداول القلبية الوعائية: انخفاض الضغط الشرياني، فقدان الوعي، تمزق الأوردة تحت الملتحمة في الأنف والشرج، خلع أو خلل في القسطرة داخل الأوعية، اضطرابات النظم التباطؤية والتسارعية، الهضمية، القلس المعدي المريئي، وزمة رئوية